واش عمركم جلستوا في شي قهوة وسمعتوا شي حد كيقول راه الدرك كيتقاعدوا بكري وكيشدوا معاش زوين؟ واش فعلا الصورة واضحة لهاد الدرجة؟ ولا كاين فرق كبير بين اللي كيتقال في الشارع وبين اللي كينص عليه القانون؟ اليوم غادي نفتحوا واحد الموضوع اللي فيه بزاف ديال الكلام والقليل من الفهم الدقيق: تقاعد عناصر الدرك الملكي المغربي. واش هو امتياز؟ واش هو تعويض على مخاطر؟ واش كيأثر على صندوق التقاعد؟ شنو الفرق بينه وبين الموظف المدني؟ إذا عجبكم هاد النوع ديال الحلقات اللي كنحاولوا نفسروا فيها القوانين بلغة بسيطة وقريبة من المواطن المغربي، ديروا لايك واشتركوا في القناة وخليوا لينا تعليق باش نعرفوا رأيكم في الموضوع. واليوم معنا خبير في أنظمة التقاعد باش يجاوبنا بلا لغة معقدة وبلا مصطلحات مبهمة. مرحبا بك. شكرا بزاف، سعيد نكون معكم، ونتمنى فعلا نهضروا اليوم بهدوء ونفصلوا الأمور باش أي مواطن يسمع يفهم الصورة كاملة ماشي غير جزء منها. أول سؤال مباشر: علاش أي موضوع متعلق بتقاعد الدرك كيخلق نقاش؟ واش غير حيت كيخرجوا في سن أصغر ولا كاين سبب أعمق؟ واش المسألة مالية ولا نفسية ولا إحساس بعدم المساواة عند بعض الناس؟ سؤال مهم حيث الجدل كيجي من تلاقي ثلاثة حاجات. أولا، الدرك جهاز أمني وعسكري، يعني الخدمة ديالو مختلفة جذريا على موظف إداري. ثانيا، كاين عنصر المخاطر والضغط النفسي والانضباط العسكري. وثالثا، كاين الجانب المالي المرتبط بصناديق التقاعد. المواطن العادي كيقول أنا خاصني نخدم حتى ل 63 سنة وهو خرج في 52 سنة، ولكن ما كيسولش شنو نوع الخدمة اللي دارها هذاك الشخص، واش كان خدام في مكتب ولا في الحواجز الأمنية في الليل، واش كان معرض للحوادث، واش خدم في مناطق بعيدة عن العائلة. إذن الجدل كيوقع ملي كنقارنوا بين جوج وضعيات مختلفات وكأنهم نفس الشيء. يعني المشكلة في طريقة المقارنة. بالضبط، خاص المقارنة تكون عادلة، تاخد بعين الاعتبار طبيعة الخدمة والالتزامات القانونية اللي عند العسكري. بزاف ديال الناس كيظنوا أن الدرك بحالو أي موظف تابع للدولة، إذا تقاعدو خاصو يكون بحالو بحال أستاذ ولا موظف جماعة. واش هاد الفكرة صحيحة؟ لا، الدرك تابع لنظام المعاشات العسكرية ماشي المدنية. الفرق هنا جوهري. النظام العسكري كيحتسب المعاش بطريقة مختلفة، عنده حدود سن مختلفة حسب الرتبة، وعنده قواعد خاصة في التقاعد المبكر وفي حالات العجز. يعني ما يمكنش نقولوا حيث الدولة وحدة خاص القانون يكون واحد، حيث القانون كياخد بعين الاعتبار طبيعة كل فئة. واش هاد الاختلاف قانوني واضح ولا مجرد عرف؟ قانوني واضح ومؤطر بنصوص، والنظام العسكري كيشمل القوات المسلحة، القوات المساعدة والدرك الملكي المغربي. خلينا نفهموا هاد النقطة مزيان. حد السن كيختلف حسب الرتبة، ولكن المواطن كيقول علاش ما يكونش السن موحد؟ علاش واحد يخرج في 52 وواحد في 57؟ واش غير حيت عنده رتبة أعلى؟ الرتبة في النظام العسكري ماشي غير منصب، بل مسؤولية وتجربة ومهام مختلفة. مثلا عنصر في رتبة دنيا كيكون غالبا في الميدان بشكل مكثف، مجهود بدني أكبر، بينما رتبة عليا ممكن تكون عندها مهام قيادية وإدارية أكثر. إذن حد السن كيكون مرتبط بطبيعة المهام داخل كل رتبة. الفكرة هي أن الجاهزية البدنية عنصر أساسي في بعض الرتب، وبالتالي الإحالة على التقاعد كتكون في سن أقل. ولكن واش بيمكن شي حد باقي قادر يخدم وهو في 52؟ ممكن، ولكن القانون كيحدد قاعدة عامة ماشي استثناءات فردية. النظام خاصو يكون منظم ماشي حسب كل حالة بوحدها. دابا بغيت نفهم بالحساب. مواطن بسيط كيسول: عندي 25 سنة خدمة، كيفاش غادي يتحسب ليا المعاش؟ واش كيتحسب على آخر راتب؟ واش على متوسط؟ واش كل التعويضات داخلة؟ في النظام العسكري القاعدة العامة هي عدد سنوات الخدمة في 2.5% في عناصر الأجرة الخاضعة للاقتطاع، ولكن إلا كان التقاعد قبل السن القانونية كتولي النسبة 2%. دابا نوضحو، ماشي كل ما كان كياخدو أثناء الخدمة كيدخل في الحساب، غير العناصر اللي كانت خاضعة للاقتطاع صندوق التقاعد، يعني التعويضات الظرفية ولا اللي مرتبطة بمصاريف ما كتدخلش. يعني شي واحد كان كيشد تعويضات مهمة في الميدان، ممكن ملي تقاعد ما تبقاش محسوبة. نعم، وهاد النقطة هي اللي كتفاجأ بزاف ديال الناس، حيث كيظنوا أن آخر راتب كامل غادي يكون هو الأساس. خاص أي عنصر يعرف من البداية شنو داخل في وعاء احتساب وشنو لا. دابا إلا كان عندي 21 سنة خدمة وقررت نخرج، واش راني رابح ولا خاسر؟ المسألة نسبية.
رابح حيت غادي ترتاح بكري، ولكن خاسر شوية في النسبة حيت غادي تحسب لك 2% بدل 2.5%. وخاصك تفكر في مدة الاستفادة، كل ما خرجتي بكري كل ما طالت مدة المعاش، ولكن القيمة الشهرية قد تكون أقل. خاص الواحد يدير حساباته، يشوف واش عنده مشاريع أخرى، واش غادي يخدم في شي مجال مدني ولا غادي يعتمد فقط على المعاش. يعني خاص تخطيط قبل القرار. ضروري، التقاعد قرار استراتيجي ماشي غير إداري. خلينا نمشيو للجانب الحساس. إلا تعرض عنصر الإصابة خطيرة في الخدمة، شنو كيوقع؟ واش كيضيع حقه؟ لا، كاين نظام خاص بالزمانة ولجنة طبية كتقيم الحالة، واش الإصابة منسوبة للخدمة، شحال نسبة العجز. إذا ثبت أنها بسبب الخدمة كيكون عنده تعويض أو معاش خاص. الهدف هو حماية العنصر وأسرته. وهاد الحماية كتستمر حتى بعد الوفاة. نعم، الأرملة والأيتام عندهم نسب محددة من المعاش بشروط السن والدراسة. الفكرة هي الخدمة العسكرية فيها مخاطر، وبالتالي النظام كيحاول يكون شبكة أمان للأسرة. كاينة واحد الفكرة منتشرة، راه الدولة هي اللي كتخلص معاش الدرك. واش هادشي صحيح؟ لا، العنصر كيقتطع من راتبه نسبة مهمة والدولة كتساهم بنسبة أكبر. النظام مبني على المساهمات ماشي هبة. هذه النقطة مهمة باش نفهموا أن المعاش حق مقابل اقتطاعات. يعني ماشي امتياز مجاني. لا، هو نتيجة مساهمة ونظام قانوني منظم. دابا السؤال اللي كيهم بزاف ديال الناس، واش النظام عادل؟ واش ممكن يتصلح؟ واش خاصو يتغير مع الوقت؟ أي نظام تقاعد خاصو يتراجع ويتصلح حسب التحولات الديموغرافية والاقتصادية. التوازن بين العدالة والاستدامة ضروري. خاصنا نحافظوا على حقوق عنصر الدرك بحكم طبيعة خدمتهم، ولكن كذلك خاص الصندوق يبقى قادر يخلص المعاشات في المستقبل. الإصلاح ما كيعنيش نقص الحقوق، بل تحسين التوازن والشفافية. قبل ما نختمو، شنو النصائح اللي تعطي لأي عنصر دارك قريب يتقاعد؟ أولاً، يفهم مزيان طريقة الاحتساب. ثانياً، يتأكد من عدد سنوات الخدمة المصححة. ثالثاً، يتابع الملف ديالو إدارياً باش ما يكونش تأخير. رابعاً، يفكر في مرحلة ما بعد التقاعد، واش عنده مشروع، واش غادي يكمل دراسة، واش عنده استثمار. التقاعد ماشي نهاية، هو بداية مرحلة جديدة خاصها تخطيط. إذا الصورة اللي خرجنا بها اليوم هي أن تقاعد عناصر الدرك الملكي المغربي ماشي قصة امتياز بسيط، بل نظام عسكري خاص فيه حدود سن مختلفة حسب الرتبة، فيه إمكانية تقاعد مبكر بشروط، فيه نسب احتساب واضحة، فيه حماية في حالات العجز والوفاة، وفيه مساهمات واقتطاعات، وفي نفس الوقت فيه نقاش مشروع حول التوازن والاستدامة. إذا وصلتي لهنا في الحلقة، دير لايك واشترك في القناة، وخلي لنا في التعليقات واش كنتي كتظن شي حاجة وتبدلت الفكرة ديالك اليوم، وشنو الموضوع اللي بغيتينا نفتحو في الحلقة الجاية. شكرا بزاف على المتابعة، ونشوفكم في حلقة جديدة إن شاء الله.